السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. حسين الشحات يقدم وعدا لجماهير الأهلي ويصرح: تحقيق كأس العالم للأندية حلم لنا. تحدث حسين الشحات لاعب النادي الأهلي عن المشاركة التاريخية للفريق في بطولة كأس العالم للأندية القادمة 2025 التي ستقام بالنظام الجديد في الولايات المتحدة الأمريكية. النادي الأهلي سيشارك في بطولة كأس العالم للأندية 2025 وأوقعته القرعة في المجموعة الأولى بجانب أندية بالميراس البرازيلي وبورتو البرتغالي وإنتر ميامي الأمريكي. وتقام بطولة كأس العالم للأندية لأول مرة بنظام جديد في الولايات المتحدة الأمريكية بمشاركة 32 فريقاً خلال الفترة ما بين 15 من يونيو حتى 13 من يوليو عام 2025. ومن المقرر أن يخوض النادي الأهلي مباراة الافتتاح لبطولة كأس العالم للأندية ضد فريق إنتر ميامي بقيادة ليونيل ميسي في المباراة الأولى له بالمجموعة يوم 15 من يونيو. وقال الشحات خلال تصريحات عبر فيديو على الصفحة الرسمية لكأس العالم للأندية على فيسبوك: أن تلعب في النادي الأهلي فهذا أمر كبير جدا، لن أستطيع أن أوفي قدر النادي الأهلي، نلعب على بطولات كثيرة فهذا أمر كبير جدا. وأضاف: بطولة كأس العالم للأندية أي لاعب وأي ناد يتمنى أن يحققها، وهذا حلم لجماهير الأهلي واللاعبين. وواصل: نحن طبعا أبطال إفريقيا وهذا أمر كبير، وفي آخر 6 سنوات وصلنا ل6 نهائيات، هذا هو النادي الأهلي، ناد كبير. كما وجه رسالة لجمهور الأهلي قائلا: جمهور الأهلي ليس فقط الذي سيتواجد في أمريكا، جمهور الأهلي في كل مكان. أقول لهم: نعدكم بتقديم كل شيء من أجل إسعادكم. وأتم: طالما أنتم معنا وخلفنا نستطيع صنع المستحيل، ننتظركم وإن شاء الله نسعد في النهاية. الأهلي يوافق على طلب كولر الحصول على إجازة بداية شهر مارس. طلب مارسيل كولر الحصول على إجازة في بداية شهر مارس خلال فترة التوقف بسبب الأجندة الدولية من أجل السفر إلى بلاده خلال هذه الفترة. ويرغب المدير الفني في حصول اللاعبين على فترة راحة سلبية في هذا التوقيت في ظل تلاحم المباريات الشديد. كولر ينتقد ثلاثي الأهلي بسبب هدف محمود بن مالك وتعادل الزمالك، وفي نفس السياق يتعرض الثلاثي محمد الشناوي وأحمد نبيل كوكا وأكرم توفيق إلى انتقادات قوية من جانب السويسري مارسيل كولر المدير الفني، وذلك بسبب المستوى الضعيف في لقاء القمة. وحمل الجهاز الفني للنادي الأهلي بقيادة السويسري مارسيل كولر محمد الشناوي مسؤولية هدف المحترف المغربي محمود بن مالك بسبب عدم إبعاد الكرة بشكل جيد. نفس الأمر هناك انتقادات يتعرض لها أحمد نبيل كوكا بسبب عدم القيام بالدور الدفاعي أمام عمر جابر الظهير الأيمن لنادي الزمالك ومنحه الفرصة للعبور والتمرير، في الوقت الذي تعرض خلاله أكرم توفيق إلى هجوم من جانب الجهاز الفني بسبب عدم مراقبته للمغربي محمود بن مالك الظهير الأيسر للقلعة البيضاء. ويستعد النادي الأهلي تحت قيادة السويسري مارسيل كولر في الوقت الحالي لخوض لقاء حرس الحدود في بطولة الدوري، وتقام المواجهة يوم الأربعاء المقبل في تمام الساعة 4 عصرا بتوقيت القاهرة. ومن المقرر أن يعود الفريق الأحمر إلى التدريبات اليوم، على أن يمنح السويسري مارسيل كولر الفريق راحة يوم الاثنين، ومن ثم العودة إلى التدريبات يوم الثلاثاء. وتسيطر حالة من الغضب الشديد داخل جهاز الكرة في الفريق الأول لكرة القدم بالنادي الأهلي من مارسيل كولر بسبب عدم التعامل بشكل جيد في لقاء القمة، بالتزامن مع أفضلية المارد الأحمر قبل اللقاء. تغنى كرونوسلاف يورتشيتش المدير الفني لنادي بيراميدز بثنائي الفريق الأول لكرة القدم إمام عاشور وحسين الشحات، ووصفهما بالأفضل في مصر هذا العام مشيدا بمستوياتهما المميزة. وأضاف يورتشيتش خلال حديثه عبر إذاعة أون سبورت أن مصطفى زيكو وأحمد سيد زيزو ثنائي رائع أيضا، وأن إبراهيم عادل يستحق فرصة أفضل في أحد الأندية الكبرى في أوروبا. وفي ختام تصريحاته أشار المدرب الكرواتي إلى أن الزمالك فريق كبير ويقدم مستويات جيدة رغم عدم استقراره. ويقدم يورتشيتش موسما رائعا مع فريق بيراميدز هذا الموسم، حيث يتصدر ترتيب الدوري المصري برصيد 36 نقطة بعد مرور 15 جولة من البطولة. أعلن النادي الأهلي مساء اليوم الاثنين تقديم شكوى وبلاغا لرئيس الهيئة الوطنية للإعلام بشكل رسمي. قال الإعلامي إبراهيم المنيسي
عبر شاشة قناة الأهلي. على السوشيال ميديا تنتشر صفحة تحمل اسم ولوجو قناة النيل للرياضة، وقامت بتجريح النادي الأهلي وتزييف الحقائق عن النادي. وأضاف: عيب كده، وإحنا سألنا هل هي تابعة فعلا لقناة النيل للرياضة، وقدمنا شكوى قبل كده بسبب هذه الصفحة ومحدش جاوب أو رد، وقالوا إن دي صفحة مزيفة. وتابع: ده خارج الحدود الأخلاقية، لذلك سنقدم شكوى لرئيس الهيئة الوطنية للإعلام. وكتبوا إن عدلي القياعي قال إن بطولات الأهلي حرام، وده مش حقيقة طبعا. وأكمل عدلي القياعي: لازم يتبص على كل الصفحات، ده ممنهج للغاية، وبالتحديد في العام الأخير تجاه النادي الأهلي، وده تهكم، عيب يتقال إن بطولات الأهلي حرام. وواصل المنيسي: القائمين على القناة لا أحد منهم يتحرك، لذلك نبلغ الأستاذ أحمد المسلماني. وزاد القيعي: طالما ما حدش تحرك، ممكن يكون حد منهم مصدر هذه الصفحة أو يبقى موافقين على الكلام ده. واختتم: دلوقتي بيتقال إن الإعلام الأهلاوي هو اللي مسيطر. محمد الشناوي: سنكتب التاريخ للأهلي في كأس العالم للأندية. أكد محمد الشناوي حارس مرمى النادي الأهلي أن مشاركة الفريق في بطولة كأس العالم للأندية القادمة ستكتب تاريخا للقلعة الحمراء، ومن المقرر أن يشارك النادي الأهلي في بطولة كأس العالم للأندية 2025 المقرر إقامتها في الولايات المتحدة الأمريكية بمشاركة 32 فريقا خلال الفترة ما بين 15 من يونيو حتى 27 من أغسطس، الثلاثاء 13 من يوليو 2025. وكانت قرعة كأس العالم للأندية قد أسفرت عن تواجد النادي الأهلي في المجموعة الأولى بجانب أندية بالميراس البرازيلي وبورتو البرتغالي وإنتر ميامي الأمريكي. وسيلعب الأهلي ضد إنتر ميامي بقيادة ليونيل ميسي في المباراة الأولى له بالمجموعة والافتتاحية لبطولة كأس العالم للأندية يوم 15 من يونيو 2025. وقال الشناوي خلال تصريحات عبر فيديو على الصفحة الرسمية لكأس العالم للأندية على فيسبوك: بالتأكيد شعور جميل أن نكون متواجدين في نسخة كأس العالم للأندية ونكتب تاريخا للنادي الأهلي الأفضل في إفريقيا. وأضاف: أن تلعب المباراة الافتتاحية هو أمر كبير جدا، وأن تواجه إنتر ميامي بالتأكيد أمام لاعبين كبار مثل ميسي وسواريز، وسيكون معنا جماهير كثيرة جدا لأن لدينا جالية كبيرة جدا في أمريكا. وأتم: يكون حملا كبيرا جدا على النادي واللاعبين أنك بطل إفريقيا وستكون ممثلا لمصر وإفريقيا. كولر يرد على الانتقادات بعد تعادل الأهلي مع الزمالك في الدوري. علق مارسيل كولر المدير الفني لفريق الكرة بالنادي الأهلي على الانتقادات التي وجهت له بعد تعادل الأحمر في المباراة الماضية أمام الزمالك ضمن منافسات الدوري المصري. وتعادل الأهلي والزمالك بهدف لكل فريق في المواجهة التي جمعت بينهما في إطار لقاءات الدوري المصري. ونشر مارسيل كولر عبر حساب شركة وكالة فير بلاي ايجنسي التي تدير أعماله على موقع التواصل الاجتماعي انستغرام: كرة القدم هي العاطفة، كرة القدم هي الشغف، ولهذا السبب بالذات أفهم الانتقادات والتوقعات العالية من جماهير الأهلي. هذا النادي يعيش على البطولات، وهذا ما يجعله مميزا للغاية. وأكمل: ولكن هناك شيئا واحدا واضحا أيضا: انتقاد المباراة بعد انتهائها دائما ما يكون سهلا، يمكن لأي شخص أن يشير إلى ما كان يجب أن يتم بشكل مختلف بمجرد انتهاء المباراة. وتابع: لكن من لديه الشجاعة لتحمل المسؤولية قبل المباراة؟ من سيقف ويقول كنت سأضع نفس التشكيلة تماما، وإذا لم تنجح فأنا أتحمل المسؤولية الكاملة؟ وأردف: مارسيل كولر يفعل ذلك، إنه يحلل كل التفاصيل حتى وقت متأخر من الليل، يستعد بدقة، يدرس خصومنا، يقيم لاعبينا، ويتخذ القرارات من أجل الفوز وليس من أجل التعادل أو الخسارة. وأضاف: بالطبع بعد المباراة قد يرى أي مدرب الأمور بشكل مختلف لأن كرة القدم غير متوقعة، ولكن يجب اتخاذ القرارات مسبقا وليس بعد فوات الأوان. وأوضح: نعم تعادلنا، نعم التوقعات عالية، ولكن متى كانت آخر مرة خسرنا فيها مباراة؟ كم مرة أظهر هذا الفريق شخصيته القوية؟ أتذكر الانتقادات بعد الهزيمة أمام صن داونز، لكن في النهاية فزنا بدوري أبطال إفريقيا. وواصل: النقد جزء من اللعبة، ولكن الوحدة أيضا، وهذا ما يجعل هذا النادي قويا. لم نخسر شيئا، بل على العكس، الموسم لا يزال طويلا ونحن بحاجة إليكم، لأن ما يميز الأهلي دائما هو قوة أفضل المشجعين في العالم. واختتم: في النهاية النتائج ستتحدث،
وسنواصل القتال معا.